قاعدين سهري والله سهرانين. الله يديمك عمي، بس والله عندي فيها بكير الصبح. لا تنسى تبعتها بكره كاتب كتاب اختها. ان شاء الله مرت عمي ان شاء الله. بكير سعيد ها. اهلين سوري. اهلين اخي عصام. شو بلاقيكم رايحين قاعدين بكير؟ حاجة اخي نفس الاولاد. يلا بخاطركم يا الله. خاطرك يا بي. مع السلامة. مع السلامة خالو. مع السلامة. مع السلامة. لا تنسى سعيد بكير ها. يعني ما عاد تحسن تستنى كم يوم؟ شو بدهم يقولوا علينا الناس؟ دغري اعطيناها وش وصارت تطلع وتفوت على كيفها. هي عروس، هي ما بيجوز تطلع من بيت جوزها قبل الشهر، ما بيجوز، عيب. طيب طيب كل شيء حكيتيه رح بايدك، خلصنا بقى رح بايدك. قال شو اشتقت لأمها قال. معلش لك عيني معلش، فريال مرة ساكنة لحالها ولطفية ما لها غير امها واشتقت لها، شو صار؟ وما راح يصير شيء اذا زارت امها لك عيني، الناس حتعذرها، والاهم انه جوزها اخذها بايده لعند امها وجوزها جابها من عند امها. دلال هاتي سطل المي وكتي هون. ايه بس هون خلص الشتاء. ايه معلش بنعيد عليه، منه بينضف ومنه بنرطب شوي، كتي لقلك. ايه على عيني. شو ما خلصتي شطف انت وياها؟ يلا بقى خلصونا، عنا شغل لفوق راسنا. وانت ما تروحي تشوفي شغلك يا بعدي؟ عم اشتغل مرتخي ولا شايفتيني عم بلعب بالميايا مثلك؟ ايه بلا حكي ماله طعمه، يلا يلا روحي شوفي شغلك. هذا اللي كان ناقص والله تتأمري علينا. عم اقول لك بلا حكي ماله طعمه جميلة. بس شو هاد انت وياها؟ كل وحدة تشوف شغلها، ما بدي مشاكل ومزاحنات بين بعضكم البعض، فهمتوا؟ يا مو شفتيها شلون عم تتأمر علينا؟ شفتها. يلا روحي على المطبخ، وانتي لطفية خلصي اللي بإيدك وفوتي رتبي أوضة الضيوف. حاضر حاضر مرت عمي. ولك تضرب الساعة اللي اجيتي فيها لعنا. عايز اقولكم امي يسلموا. مع السلامة بدر، سلم على امك. جابوها للطنجرة؟ ايه جابوها. ليفيها وحطيها على الرف. ايه بس الطنجرة نظيفة مرت عمي، ها؟ شوفي. معلش ليفيها مرة تانية ما بتخسري شيء، أنا هيك موسوسة، بدك تتعودي وتتعلمي على طبعي، مفهوم؟ حاضر. يبعت لحمى الساعة اللي صرتي فيها كنتي.